أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم الأب اللطيف الخبير الحليم اللذيذ الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم اللطيف المجيد الباسل الحكيم الودود المجيد الواعش الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المقدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن البارئ المتعال والتواب منتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الزار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور